واحد هنا مكمبر، والله كمبره الا وشال shotgun، صفى العالم كله بال shotgun. ها انبشيته، طلعت له open، بس الا عذبك. اطلع. هيك احسن لك. اعدلك وياه بالتصوير البطيء وبالتصوير We are الممل، مو number هيك. one. هسه اعيده. باو بابا طلع، قال: ها، ايش عندك؟ قلت له: ما هو دا اشوفك انت ابو ال shotgun. قال له: يا الكعبه، بقى طير دمي بابا. بابا، انا سويت خفضت راسي ورجعت له مرة ثانيه. خف الله مع شنو؟ gyroscope، gyroscope بي فايده والله. باعوا شلون يحرك اللاعب على السرع، اسرع شيء. بابا اعذبك اعذبك، تحذير لك، يا تحذير يا يسحب اكس. بابا شال shotgun هم وعراقي. والله شحت وياكم انتم، شلون تفكر هالتفكير؟ والله العظيم ها دواكم هيجي، اعذبك على كيف التصوير البطيء. شو يقول لي؟ كاف عاد، يا الله كاف عاد، ترجع بيه. ها مو احسن لك هيجي؟ اقول بابا وقف، يقول: لا معود، كاف عاد، عذبتني. والله لا عذبك الا ابو ال shotgun، خليك تتوب بعد يشيل ال shotgun هاي. والله صدق خليك تتوب، والله العظيم. بابا بابا يقول: لا يا الله، bye. يسلم علي، يقول لي bye، واحط له صوره قريبه عليه او شو. يسلم عليكم بابا، يسلم عليكم.